سمون عبد الحفيظ السيد. سمون عبد الحفيظ السيد. سمونة سمعك. ألف مبروك، بكرة إفراج الاسترحام قبله. سمونة افرحي، مالك ما مبسوطة؟ انبسط، أنا لي 9 سنين هنا. انبسط 9 سنين دي دخلت السجن مظلومة. انبسط. انت عارفة يا ندى البر راقع من الجوا. انبسطي، ما طالعة خلاص. ندى القاضي ده لو عارفني طالعة أسوي شنو ما كان قبل الاسترحام ده. طالعة أسوي شنو؟ مجدي. مجدي؟ مجدي ده منو؟ مجدي ده ولد ولا بنت؟ صوته ليه ما طلع؟ عرفة انتي سألت ليه؟ المؤمن مصاب يا بنتي. انتي تقولي شنو؟ تقولي شنو يا عرفة؟ الجنين طلع ميت، ربنا يعوضك. أنا عايزاك تهدي عشان صحتك، لو حصلت لك أي حاجة نحن مولدين نتبدس يا بنتي، ما في أي مستشفى بتقبلك، ربنا يعوضك والمؤمن مصاب. لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. كلمتك 100 مرة أنا، قلت لك القرف اللي تشربي فيه ده حيضيع الطفل، وهسي هذا حصلت. إن شاء الله تشوفي الموت أنت يا أخي. ولد ميت تشوفي ليش؟